زين العابدين يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد. وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر، أيها الصحبة يا رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا